For more latest updates, please subscribe our channel and press the bell icon. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا